السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم نشوفوا بويزي، قصيدة شعرية. Toi et la lecture، أنت والقراءة. Toi et la lecture. كنشوفوا الطفل هذا كيقرأ كتابا وهو مبتسم. إذا il lit un livre en souriant وهو يبتسم. Toi et la lecture. هنا يقول لك مثلا quel est le titre de ce poème، شنو عنوان هذه القصيدة. تقول له toi et la lecture. Que vois-tu sur l'image؟ Je vois un garçon qui lit un livre. واضح. نحاولوا نقراو هذه القصيدة هذه ونشرحوها. Toi et la lecture. Tu aimes dans un roman، أنت تحب في الرواية. الرواية هي un roman. T'installer pour un long moment، أنك تجلس لمدة طويلة. Tu as la passion، أنت عندك الشغف يعني الحب ديال الاستطلاع. Page après page، صفحة مورا صفحة. De découvrir، أنك تكتشف لي بيرسوناج، تكتشف الشخصيات، كتعرف على الشخصيات. لان كيبدا يحكي كيقول لك هذا شنو كان كيدير هذا، وكيبدا غادي في الحكايه وكيعرفك على الشخصيات ديال الروايه. tu les imagines، وانت هو كيقول لك ها هو كي داير، كيلبس طربوش، هو عنده الموسطاج، هو غليظ، انت كتبقى تتخيلو. tu les imagines، انت تتخيلهم. tu les vois، وكتشوفهم. pour un peu، وغير شويه. ils vivent en toi، كيوليو ساكنين فيك، عايشين فيك، عايشين معاك، كتولي بحال عائلتك هذه دايره بك. كابتيفي، كابتيفي هي مأسور، اسير، يعني كتولي بحال مسلسل مربوط مع داك الكتاب، ما كتقدرش تنوض من بلاصتك. كابتيفي، اسير. tu dévores، ديفوغي هو تلتهم بواحد الشراهه، يعني ما كتقنعش. شي واحد اللي كياكل بواحد الطريقه اللي كيقول لك حلوف، هذا كياكل بالزربه بواحد الشراهه، بواحد النهم. tu dévores le récit، يعني ما كتقراش غير بزربان، خصك فوكاش تكمل داك الروايه. tu dévores le récit، انت تلتهم الحكايه، le récit السرد. en quête d'autres vies، كتحقق حيوات اخرى، يعني بزاف ديال الحياه. اش كنقصدوا بهذا؟ لان كيقول لك اقرا تعيش اكثر من حياه. هذا واحد المثل معروف كيقول لك اقرا تعيش اكثر من حياه. علاش كتعيش اكثر من حياه؟ لان الكاتب حياته كامله، الخلاصه ديال تجربه الحياه ديالو كامله، مثلا 70 سنه او 60 سنه اللي عاشها، كيقول كيعبر عليها في ذاك الكتاب. فهمت؟ ان الخلاصه، العصاره ديال التجارب ديالو كيحطها في ذاك الكتاب اللي كيكتب. انت من كتقرا له ذاك الكتاب راه بحال شديتي ديك التجربه ديال 70 عام. من كتقرا مثلا 10 ديال الكتاب بحال عشتي 10 ديال الحيوانات اخرى، يعني بحال عشتي الحياه هذا والحياه هذا والحياه هذا، هيدا بحال عشتي الحياه معاهم. فهمت؟ كتقرا الخلاصه ديال عقلهم شنو فيه. واضح؟ اش كيقول؟ اقرا تعيش اكثر من حياه. هنا قال لك تحقق حيوات اخرى. ان بو اكتور، شويه كتولي ممثل. ان بو ريفور، شويه كتولي حالم. d'un roman tu es aussi l'auteur، وفي بعض الروايات كتولي انت بحال انت اللي كتبتيها. puisqu'au quotidien de ta lecture، يعني انطلاقا من اليومي ديال القراءة ديالك. s'imprime، تطبع. imprimer، imprimante يعني مطبعة، الطابعة. s'imprime يعني تطبع ta propre aventure، كتطبع المغامرة ديالك الشخصية، المغامرة ديالك انت نيت. واضح؟ نعاودو نقراو النص، نشوفوا نعاودو نقراو النص الشعري. Tu aimes dans un roman t'installer pour un long moment. Tu as la passion, page après page, de découvrir les personnages. Tu les imagines, tu les vois. Pour un peu, ils vivent en toi. Captivé, tu dévores le récit. En quête d'autres vies, un peu acteur, un peu rêveur,
d'un roman, tu es aussi l'auteur, puisque quotidien de ta lecture s'imprime ta propre aventure. خاصك ضروري تقراها قراءة شعرية. اختار انت اللحن اللي بغيتي، ولكن تقراها قراءة بإيقاع بموسيقى، ما تقراهاش قراءة عادية بحال كتقرا لا ليكتور النصوص القرائية، لا تقراها قراءة شعرية. دابا ندوزو للأسئلة. شنو عندنا في الأسئلة؟ قالك دو كومبيان دو ستروف سو بويم سو كومبوز تيل، من شحال من فقرة شعرية كتكون هاد القصيدة. شنو الفقرات الشعرية؟ ها الفقرة الأولى، هذه ستروف الأولى، الثانية واحد جوج، الثالثة تخوازيام ستروف، الرابعة، ثم لا سانكيام ستروف، الخامسة، ثم السادسة. إذا كومبيان دو ستروف إليا سو كومبوز سو بويم، شحال كيتكون من ستروف؟ كاينة سي ستروف، ستة ديال الفقرات الشعرية، سي ستروف. واضح؟ هنا quel est le nombre de vers dans chaque strophe؟ شحال كاينة من بيت شعري في كل فقرة شعرية؟ il y a deux. كاينة جوج أبيات شعرية في كل فقرة. deux vers dans chaque strophe. هذا اش كيتسمى لو ديستيك، لأن كيكون عندنا مثلا 4 ديال الأبيات في كل فقرة شعرية كنسميو له 4 الرباعي. هنا لو ديستيك يعني الثنائي فيه جوج. واضح؟ هكذا d'après le titre et la photo de quoi s'agit-il dans ce poème؟ انطلاقا من العنوان والصورة على من غادي يهضر هاد القصيدة، ولا على من هضرت هاد القصيدة. parle de la lecture، يهضر على القراءة. ندوزو دابا je comprends de quoi parle le poème، على واش كيهضر هاد القصيدة. دو لا ليكتور كما قلنا يهضر على القراءة. ثم d'après le poème que permet la lecture d'un roman au lecteur؟ شنو كتسمح هاد القراءة للشاعر دو فيفر plusieurs vies، انه يعيش بزاف ديال الحيوات. علاش؟ لانه كياخذ التجارب اللي عاشوا هادوك اللي كتبوا هاد القصائد. كو ديكوفر لو ليكتور دان رومون، شنو كيكتشف الكاتب القارئ ديال ليكتور، جايه من ليغ القارئ ليكتور. فين هي؟ كو ديكوفر لو ليكتور دو ديكوفرير لي بيرسوناج، il découvre لي بيرسوناج كيكتشف الشخصيات. اذا شنو نقولوا؟ لي بيرسوناج. انا درتها بلون المغير باش ما تخلطلكمش مع هاد ديال الفوق، هادي بوحدها وهادي بوحدها. هنا كو فو دير لا كاتريام ستروف، شنو بغات تقول لنا الفقرة الرابعة؟ هنا الفقرة الرابعة هي هادي كابتيفي tu dévores le récit en quête d'autre vie. نفس الشيء هي هاد نفس الشيء هو دو فيفر. قالت لنا بانك من كتقرا الروايات كتعيش حياه اخرى. هي هذه نفسها تعاودوها هنا دو فيفر بليزيور في. كتسمح لنا هاد كاتريام ستروف هاد الشيء اللي باغا تقول لنا بانك ممكن تعيش حياه اخرى. هنا جو دي اي جو ميموريز، نقرا وندخل في الذاكره ديالي لانك غادي تعرضوا في الاخر ديال الحصه، اذا خصك تسجلوا في الذاكره ديالك. قالك غوليف جبد لينا لا غيم. لا غيم هي ديك القافيه الاخرى، يعني داك الصوت الاخير اللي كنسمعوا دون شاك ستروف. اذا لا غيم هنا في هاد لا ستروف هادي شنو هي؟ هاد كتسمع رومون لون مومون اون، اذا مون هادي هي لا غيم. هنا اج باج، ثم سوناج اج هادي هي لا غيم. و هنا فوا توا، اذا وا هي لا غيم القافيه اللي كتعاود. هنا اي في ريسي اي في هنا اللي كاينه في. ثم هنا عندنا ريفور لوتور. وهنا عندنا ليكتور افونتور. اذا هذه هي لا غيم، هذه هي القافيه اللي كتعطينا داك الايقاع الموسيقي اللي كاينه في القصيده.
هنا دي شاك ستروف ا اوت فوا، قرا كل فقره بصوت مرتفع، ودي لو بويم، قرا القصيده كامله، وفي الاخر يقول لك استظهرها في الاسبوع الاخير، عرض لنا القصيده. وهكا كملنا صفحه 99 الى اللقاء.